صوفي بلد، رح تبقى صوفي بلد، رح تبقى صوفي بلد، رح تبقى. أكيد إذا نحن منوقف حد بعد كل الشعب اللبناني وبينزل على الشارع مثل ما شفنا بحركة مثلا طلعت ريحتنا كل الشعب اللبناني طلع على بونسوار. كوني صبية لبنانية، واللبنانية معروف عنها انها امرأة مناضلة، فيك توثق فيها، فيها توقف حدك، فيها تساندك. اكيد بقدر اوفق بين الاثنين، بين شغلي وبين جماعتك. أنا يمكن عمري صغير وأصغر من كل البنات هون، بس يمكن أنا عقلي أكبر من عمري بكتير، وأنا يمكن مرقة بظروف أكتر من أي حدا مارق يمكن، والحمد لله أنا قوية وما بتنازل أبدا. إذا بدي أكون مع شخص من غير دين فيني اختار الزواج المدني، لأنه إذا الإنسان بده يحافظ على مبادئه بالحياة وعلى